من تالي بعد ما يهم وجودي؟ بعد ذيك العلاقة وذيك الاسرار خايف لا تجاوزهن حدودي؟ مهمل كنت حتى بوقتك وياي وتحاسبني اذا بين برودي. مو انا اللي تحبش وقت ما كان، لا، انا اللي تحرق الدنيا على مودي. انا استاهل تضحيلي بالناس، وانا استاهل تقدس ردودي. الله الله. ليش ما دليت قلبي ولا رضيت تمشي وردتني؟ وليش من كثر مواعيدك عفتني؟ ليش من كثر مواعيدك عفتني؟ وجهي بيدك راسمه بكل الدفاتر، شلون اعذرك تيهتني؟ حقك شما تيهتني، انا لو مستاهل انحب شاردتني، على الاقل لو بينت لك شاشفتني. كله مني، حتى ليلي وياك اجلت على باكر، ولك شاري لك اماكن يلتحاسب على التذاكر. انا لو منك واشوف بغير موطن كنت اسافر، حتى من قلت لك اهاجر قبل ضيعت السماء ولميت قاعك. كاتب العين قصيدة بوقت بي تكتب وداعك. بس بالاخير شنو استاذ مهند؟ قلبي صحح غلط نبضه، ومن صدق هالمرة باعك. كنت انتبه لبسط سالفة وياك، وانت بغير عالم كان ردك. الله. كنت انتبه لبسط سالفة وياك، وانت بغير عالم كان ردك. وما يحتاج تشرح عوف الاعذار، بسكوتك كان يتوضح لي قصدك. مو مشكلة، لهنا صار حدك، وردة فعلي ما شايفها بعدك. جرف وتمر علي اشكال الامواج، فترة وداعتك ويروح مدك. وهي الدنيا بد ما تدوم الانسان، لازم يجي يوم تصير وحدك. الله. لازم يجي يوم تصير وحدك.